كلكم ما تكونوا شفتوا الروينه اللي ناضت على ال permis هاد الايام، حيت انه تبدل نظام الاجتياز بالاضافة للاسئلة المطروحة في الامتحان. فراه اول وحدين دوزو نهار اثنين كلشي خرج كيقول عليه صعيب بزاف، لدرجة ان نسبه الرسوب في 90%، كاين شي بلايص 100%. نسبه النجاح كانت جد قليله والنتائج جد ضعيفه. حتى بدات كتطلع في الايام المواليه، او كيفاش النهار الاول كلشي ساقط، الايام الموالية بداو كينجحوا. نعرفوا الجواب. هادشي راجع النهار الاول طبيعة الاسئلة اللي طرحوا عليهم، اللي جاو فحال ما عندهم حتى شي علاقة بشي واحد بغى يتعلم يسوق ولا ياخذ رخصه. بحال واحد السؤال سولوه: الا كنت انت على سكر كيفاش تحيد السكرة ديالك؟ واش تنعس؟ واش تقيا؟ واش تشرب الماء؟ شنو دير؟ سؤال غريب، شنو علاقة السكر بواحد بغى يتعلم يسوق طوموبيل؟ فواش بصح ال permis ولا صعيب ولا هذاك كان خطا النهار الاول؟ والسؤال الاهم، شنو تبدل في ال permis؟ كاع هادشي غنجاوبوا عليه اكثر. داكشي علاش كندعيك الاخوان، هاد الفيديوهات ما كيضربوش ال views بزاف، donc كندعي اي واحد تفرج في هذا الفيديو ياخذو ويصيفطو لشي واحد مقبل على انه يدوز ال permis باش يطمئن. كيف ما غتشوفوا فراه غنوضحوا بزاف د الحوايج. حاجة اخرى، ما تنساوش دوزوا la chaîne الثانية ديالنا، نخلي لكم في ال description اول commentaire، حيت غنوري.